فيكم بفقرة جديدة من فقرات حياتك أسهل. الفقرات اللي بنقدمها لنساعد ذوي الإعاقة إنهم يعيشوا حياتهم بشكل أسهل مع الإعاقة الحركية والبصرية والسمعية وغيرها. بأول فقرة من فقرات حياتك أسهل خبرتكم إني رح أستعين بنصائح وخبرة أصحاب الاختصاص لنعرف شو الطريقة الأصح والأسهل والأسلم للتعامل مع الإعاقة. بهالفقرة رح أستعين بأصحاب الاختصاص في مجال الإعاقة السمعية ليخبرونا عن الصم وعن ذوي الإعاقة السمعية بشكل عام. رح يخبرونا شو الأسباب اللي بتؤدي لفقدان حاسة السمع وشو طرق التواصل مع ذوي الإعاقة السمعية. أكيد في أكثر من طريقة للتواصل، منها لغة الإشارة. هم رح يخبرونا عن لغة الإشارة تحديداً، شو الأشياء اللي بتزعج ذوي الإعاقة السمعية أثناء تواصلنا معهم بلغة الإشارة، وتفاصيل ثانية مثل مخاوفهم، آمالهم، اتيكيت وأصول التواصل والتعامل معهم. بنهاية الفقرة رح يقدموا رسالة للمجتمع باسمهم كأشخاص من ذوي الإعاقة السمعية. المعلومات بهالفقرة هي من إعداد شيرين حسين. شيرين هي من ذوات الإعاقة السمعية، حاصلة على ماجستير تربية خاصة، وهي مدربة ومعلمة وناشطة في مجال أشخاص ذوي الإعاقة وقيادية في مجتمع الصم. رح تقدم لكم المعلومات بهالفقرة بلغة الإشارة هي وزميلتها هبة لوحيدة. هبة هي كمان من ذوات الإعاقة السمعية، هي موظفة ومدربة لغة إشارة في أمانة عمان الكبرى. هي وشيرين أعضاء في النادي الأردني للصم، ولما جا ضل بدورها تطوعت لتترجم لغة إشارة هبة وشيرين ودبلجتها بصوتها بهالفقرة. أكيد بدي أشكر شيرين حسين وهبة الوحيدة ولما جا ضلها على الجهود اللي بذلوها بهالفقرة. بدي أشكر كمان مزاج اف ام وراديو البلد اللي ساعدونا بالتسجيل الصوتي. بتمنى تحضروا الفقرة لنهايتها لتستفيدوا وتكون حياتكم وحياة ذوي الإعاقة السمعية أسهل مع بعض. شوفونا بالفقرة الجاي من فقرة حياتك أسهل. دمتم طيبين. مرحبا بكم جميعا. أوجه تحية خاصة للأشخاص الصم ومجتمع الصم ومترجمي لغة الإشارة. أرغب بتعريفكم بنفسي. اسمي الأول هبة، واسم عائلتي الوحيدي، وهذه هي إشارة اسمي بلغة الإشارة. الإعاقة السمعية قد تنتج من الوراثة أو أسباب بيئية، مثل الضرب على الأذن أو نزيف الأذن أو حدوث ثقب في الأذن. الفقدان السمعي قد ينتج كذلك عن التقدم في العمر، فالمشكلة تكمن في انخفاض الصوت. ويحدث الصمم أثناء الحمل بسبب نقص الأكسجين أو تناول مواد ضارة تسبب الصمم أو غيرها من الأسباب التي لها علاقة في إحداث الإعاقة السمعية. فالأسباب الوراثية قد تكون عبر نقل الجينات التي تحمل جين الصمم إلى الجنين أثناء فترة الحمل، أي أنها جينات متوارثة عبر الأجيال. مرحبا بالجميع. أوجه ترحيبي إلى جميع الأشخاص الصم ومجتمع الصم، إضافة إلى مجتمع مترجمي لغة الإشارة. بداية أعرفكم بنفسي. اسمي شيرين، واسم العائلة حسين، وهذه إشارتي. من السهل التواصل مع الأشخاص الصم من خلال تعلم لغة الإشارة، كون لغة الإشارة تستمد دلالاتها ومفاهيمها من حياة البيئة الأردنية. مثلاً إشارة كلمة ماء، دلالة الشرب حركة باتجاه الفم. مثلاً إشارة جائع، حركة باتجاه المعدة. يأكل دلالة على تناول الطعام، حركة باتجاه الفم. الحاجة إلى الذهاب إلى الحمام، حركة الحمام تشير إلى الحاجة إلى الذهاب إلى دورة المياه. هنالك طرق عديدة لتواصل الأسرة مع الطفل ذي الإعاقة السمعية. يمكن لهم اختيار طريقة مناسبة باستخدام لغة الإشارة أو قراءة الشفاه أو قراءة الكلام أو التدريب السمعي. إذا كان الطفل ضعيف السمع، في تلك الحالة يستطيع ارتداء السماعات الطبية للاستفادة من البقايا السمعية، لأنه يحس بالأصوات العالية المحيطة به مثل صوت الطائرة أو صوت الطبلة
أو صوت طرق الباب، فيسهل على الأطفال سماع تلك الأصوات. إذا كان الطفل أصماً بالكامل، يجب التواصل معه بلغة الإشارة. هنالك تفاوت في درجات الإعاقة السمعية، فهنالك أشخاص يولدون بضعف السمع أو بإعاقة سمعية شديدة أو يكونون صماً بالكامل. وفي حال كان الشخص ضعيف السمع، يمكنه الاستفادة من السماعة الطبية وشراؤها من شركات معينة تحمل علامة تجارية مرغوبة بأسعار متفاوتة. والآن دعونا نتحدث عن طريقة التواصل المفضلة لدى الأشخاص الصم. يا ترى ما هي؟ إنها لغة الإشارة. هل هنالك شروط لملابس مترجم لغة الإشارة؟ نعم، يجب أن يرتدي الملابس ذات اللون الغامق مثل اللون الأسود، وذلك من أجل وضوح رؤية حركة يديه وتعابير وجهه عند القيام بالترجمة. كما يجب أن يقف المترجم في مرأى النظر أمام الأشخاص الصم حيث يرونه بوضوح، وأن لا يكون هنالك ما يشوش النظر إليه أثناء الترجمة. وأما عن مترجمات لغة الإشارة، فلا يجب ارتداء الإكسسوارات المزركشة واللامعة التي تشوش الرؤية. وأما عن مكان وقوف المترجم، فإن ذلك يعتمد على مكان جلوس الأشخاص الصم. فإن كانوا جالسين في حلقة دائرية، يقف المترجم في المنتصف، وإن كان الشخص الأصم جالساً في آخر الغرفة، يجب أن ينتقل إلى الأمام ليكون في مرأى نظر المترجم. وفي بعض الأحيان قد يقف أمام الشخص الأصم مجموعة من الأشخاص يحجبون رؤية الترجمة، ففي تلك الحالة يجب أن ينتقل الشخص الأصم للجلوس في المقدمة، وذلك ليتمكن من مشاهدة الترجمة الإشارية بوضوح وفهمها دون أي نقصان. بعض الأشخاص الصم، وليس جميعهم، يتمكنون من التواصل مع غيرهم عن طريق قراءة الشفاه. ولكن ماذا لو كان رجل يتحدث وحاول شخص أصم أن يقرأ شفاهه؟ سيكون فهمه صعباً عليه إذا كان شارب الرجل كثيفاً ويغطي فمه، أو إن كان يدخن السجائر أثناء الكلام، أو إن كانت أسنانه منغلقة بدرجة يصعب معها قراءة الشفاه، ففي تلك الحالات لن يستطيع الشخص الأصم قراءة الشفاه. وفي بعض الأحيان يصعب على الشخص الأصم التواصل مع امرأة ترتدي النقاب أو خمار الوجه، وذلك بسبب عدم رؤية حركة الفم وتعابير الوجه، أو إذا كان فمها صغيراً أو أسنانها متداخلة. فهذه الأمور تصعب على الأشخاص الصم فهم الكلام عن طريق قراءة الشفاه. يقول لي الكثير من الناس: الأشخاص الصم يخافون. ما الذي يجعل الأشخاص الصم يخافون؟ ربما يعاني الأشخاص الصم فعلاً من مشاعر خوف داخلية. دعونا نتطرق إلى أسباب خوفهم. ربما يخاف الأشخاص الصم من التواصل الذي ينتهي عادة بطريقة سلبية، فمثلاً قد يحاول الشخص الأصم التعبير عما في داخله من أفكار وإحساس ومشاعر متحدثاً بلغة الإشارة، ولكن الشخص الآخر لا يفهم ما يقوله الشخص الأصم، فيؤدي ذلك إلى شعور الأصم بالإحباط والحزن. هنالك اختلاف بين تواصل الأشخاص الصم فيما بينهم بلغة الإشارة وتواصل الأشخاص السامعين الذين يتحدثون بلغتهم المنطوقة. هنالك أشخاص صم يبادرون بالتواصل مع الأشخاص الآخرين، لكن عندما يتلقى الشخص الأصم ردة فعل مثل عدم الاستجابة من الشخص الآخر،
بسبب عدم فهمه للغة الإشارة، أو ردود فعل الغضب أو العصبية أو اللامبالاة على الشخص الأصم، يؤدي ذلك لارتباك الشخص الأصم، حيث يسأل الشخص الأصم نفسه: هل ارتكبت خطأ ما؟ وذلك يؤدي بالتالي إلى خوفهم من التواصل مع الأشخاص الآخرين بسبب مواقف سابقة. يجب على كافة أفراد المجتمع تعلم مهارة التعامل مع الأشخاص الصم كالتالي: أولاً، توجيه الكلام إلى الشخص الأصم وعدم تجاهله. ثانياً، اجعل كلامك مع الشخص الأصم واضحاً ولا تتسرع في الحديث. ثالثاً، أبق يديك بعيداً عن فمك ليفهم عليك الشخص الأصم. رابعاً، اكسب ثقة الشخص الأصم من خلال محاولتك التواصل معه والحديث معه بإيجابية. خامساً، حاول تعلم لغة الإشارة من الحياة اليومية واكتساب مفاهيمها من الحياة اليومية، فهو يساعد على فتح قنوات التواصل مع الأشخاص الصم. سادساً، لا تقل للشخص الأصم يا أخرس أو يا أبكم أو يا أطرش، لا تفعل ذلك. سابعاً، تعرف على خصائص الأشخاص الصم ومجتمع الصم لتسهيل التفاعل معهم. ثامناً، لا تقاطع الشخص الأصم عند الحديث في مكالمة فيديو، انتظر قليلاً لحين الانتهاء من المكالمة ثم بادر بالحديث معه. تاسعاً، من الجميل تعلم لغة الإشارة، فهي لغة ممتعة تدخلك إلى عالم الصم الصامت وتشجعك على الاختلاط مع الأشخاص الصم. أنا أريد توجيه رسالة للمجتمع الأردني والمجتمع العربي بخصوص الأشخاص الصم. أولاً، أرجو منكم رجاءً حاراً أن تتعلموا لغة الإشارة للتواصل مع الصم. ثانياً، أرجو عدم استفزاز الأشخاص الصم، فهم أشخاص أذكياء. ثالثاً، أرجو إعطاء الأشخاص الصم الفرصة في إيجاد العمل، فهم أشخاص متحمسون للعمل والإنتاج. أرجو منكم دعمهم والأخذ بيدهم نحو العمل والنجاح في الحياة. قد يعاني الأشخاص الصم من الحيرة والارتباك بسبب عدم وجود التواصل. أرجو منكم التواصل الفعال معهم، فعندما يفهم الصم ما يدور حولهم سوف يعيشون بشكل طبيعي. أرجو منكم الاهتمام بتعليم الأشخاص الصم في المدارس، فالمشكلة في الواقع هي أن الأشخاص الصم ينهون 12 عاماً من الدراسة في المدارس وهم لا يتقنون القراءة والكتابة بمفردهم، وفي حال تمكينهم من القراءة والكتابة بمفردهم فإنهم سوف يشعرون بالفخر والثقة بأنفسهم، وسوف يمنحهم ذلك الاستقلالية في الحصول على المعلومات بمفردهم. وأرجو أيضاً من المعلمين في مدارس الصم ألا يوبخوا الأطفال الصم إذا لم يفهموا شيئاً ما. يجب أن يشرحوا لهم ويعطوهم التمارين حتى ينجحوا في الدراسة والحياة مثل بقية الأطفال الناطقين. وبخصوص الفتيات الصم تحديداً، أرجو منكم الاهتمام بهن ورعايتهن واحترامهن والحفاظ عليهن وتأمين فرص العمل لهن، فهن ذكيات ويردن عيش حياة طبيعية، والمرأة الصماء من حقها أن تكون أسرة وأن تتزوج من شخص مناسب. أرجو كذلك من مجتمع الصم كاملاً التعاون في نشر وتعليم لغة الإشارة في بلدانهم من أجل تعزيز التواصل مع الصم، وكذلك من أجل زيادة عدد مترجمي لغة الإشارة. أترككم في حفظ الله ورعايته، وأرجو أن تكونوا سعيدين
ومتعاونين، وأن يعيش الجميع في سلام. أحبكم في الله.